الذي فتاوى المشاورة فيه إلى رد عليه نبيك الأكرم ورسولك الأكرم وحبيبك المعظم سيدنا سيدنا مولانا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم ثم إلى رد عليه قال نبيك عليه السلام صحابة الكرام رضي الله تعالى عنه شهداء كربلاء بادشاہ كل شهداء امام حسين رضي الله تعالى عنه ثم إلى أولين الأنبياء المرسلين وأولياء المقربين فصلاه إلى رد عليه الغوث الأكبر جبريل الرحمن مالك الجوان المتصرفين سلطان الأولياء صاحب السر معاني قدوتنا سيدنا سندنا الشيخ سيد محي الدين عبد القادر الجيلاني الحسن والحسين رضي الله عنه ثم إلى رضا دري سلطان هند خالد خالدان خاجہ معین الدین سیسی سنجاری سلطان رضي الله عنه ثم إلى رضا دري سلطان المعدلات حضرت مولانا شاہ جان رضي الله تعالى ثم إلى رضا دري كمنا شاہ عبد الغني رضي الله تعالى ثم مولانا عين الدين شباب رضي الله تعالى ثم مولانا نور الدين معروف بن شباب رضي الله تعالى ثم إلى رضا دري سلطان عبد السبحان رضي الله تعالى ثم إلى المؤمن شافعي رضي الله تعالى ثم إلى الوالد كربلاء مرشدنا غوث القرآن مدد دين الله شيخ شهادة بكر أحمد بيرا بغدادي أنقالي رضي الله تعالى ثم إلى الوالد أحمد صاحب رضي الله تعالى ثم إلى أبائنا أمهات المسلمين ثم إلى كفاة إيمان الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم